أم إعلان موت المصنف. ب ب ب ب شو اسمه يا فوكو موت المصنف. نعم. فوكو. يعني برأيي علينا أن نفهم ما قاله فوكو بموت المصنف، يعني في إطار تاريخ الفكر الأوروبي الذي فيه المشكلة الأساسية بتفسير الإنجيل. صح. يعني كيف كان شعوب وقائدة الكنيسة وقائدات الكنيسة والكنيسة الكاثوليكية والكنيسة البروتستانتية كيف كان يتفقوا على معاني الإنجيل واستصعبوا فيه. وبعد ذلك يعني فبرأيي، وهذا يعني هذا عامي جدا، يعني برأيي أنه في تاريخ الفكر الأوروبي نستطيع أن نجد خوف أساسي وعدم الثقة بالكلام نفسه. صح. يعني لا نستطيع أن نثق بالكلام لأنها وسواس وممكن مش صحيح، والإنجيل مش من الله، مترجم الإنجيل، يعني ما انكتب الإنجيل باللغة اللاتينية ولكن ندرسها باللغة اللاتينية، ولكن نعرف إنها كانت بالعرامية واليونانية وما يعني ولدينا روح القدس، ولكن فيعني عدم ثقة يعني أساسية بالكلام نفسه. ومن هذا الإطار نستطيع علينا أن نفهم فوكو وما قاله في موت المصنف. ولكن إذا رجعنا إلى تاريخ الفكر العربي والإسلامي من قبل الحداثة، لا نستطيع أن نجد أي نوع من هذا الخوف، ونستطيع أن نجد ثقة تامة بالنجاح الكلام عن يعبر ما في ضمير المخاطب وأن يبلغها إلى المخاطب. يعني ثقة. يعني لا أريد أن أقول إن يعني عند العلماء يعني من قبل الحداثة يعني ما كان لهم أي خوف، لا، يعني خوف في الاختلافات وخوف في عدم الوحدة السياسية، وخوف يعني وتوتر، يعني كيف يكون اتفاق تام على نص القرآن بدون أي اتفاق في نصوص الحديث وبدون أي اتفاق في الفرق. يعني ولدينا فكرة إنه لا يتفق أمتي على خطأ، يعني ولكن كل واحد يقول شيء ثاني، يعني هذه لدينا لا يجتمع إلى الضلال. يعني التوتر موجود، ولكن التوتر بالنسبة للكلام لا. صح. الكلام شيء نستطيع أن نثق به، يعني لدينا علم اللغة، لدينا أصول الفقه، نثق بإمكانية الكلام أن يعبر عن بنفوسنا، نثق به. شكرا.